Bouchra Bouazza, j'ai 62 ans et j'ai commencé ma carrière au ministère de l'Intérieur en 1983. Après, je suis partie au ministère de l'Environnement après 2 ans d'études réalisées dans le cadre du cycle supérieur de l'ENAP à l'époque. Au sein du ministère de l'Environnement, j'ai participé à la mise en place de l'Observatoire national de l'environnement du Maroc, dont j'étais responsable. En 1999, j'ai eu l'opportunité de rejoindre l'Agence nationale de la réglementation des télécommunications, au sein de laquelle j'ai fini ma carrière dans un tout autre domaine, mais mon cœur était toujours resté au ministère à l'environnement. الحسين دحو أنا هنا كنمثل جمعية متقاعدات ومتقاعدي التعليم بني ملان. قبل ما نخرج في الجمعية كنت أستاذ اللغة الفرنسية، أستاذ السلك الثانوي التأهيلي. من بعد عرجت لمؤسسة محمد السادس للنهوض بالأعمال الاجتماعية للتربية والتكوين اللي قضيت فيها 10 سنوات. هيسي عائشة من مواليد 9/11/1957، إطار سابق في وزارة الصحة بمستشفى الأطفال. اشتغلت عدة مناصب كممرضة العلاجات في قسم مواليد الخداج، ثم كممرضة رئيسية بقسم الفحوصات، ثم كحارسة عامة في مصلحة العلاجات التمريضية. سميتي يوسف أيت المقدم. أنا دزت في 1959 في جبال الأطلس حدا واحد المدينة صغيرة سميتها ميدالت، ولكن دابا كبرات ولات عمالة. دزت في واحد القرية سميتها أيت عياش. دونك هذيك القرية كتحمل السمية ديال القبيلة الأمازيغية ديال أيت عياش، وأنا منهم. ودزت وقريت في ديك القرية الصغيرة، ومن بعد مشيت للميدلت باش غادي نكمل الدراسة في الثانوية. من بعد مشيت لفاس، درت الدراسة ديالي في فاس حتى ديت الليسانس، ومن تما صيفطوني لباريس أول مرة كنكتشف أوروبا. مشيت درت الدكتوراه ديالي في لا سوربون. خدمت في الرباط خير الله ديال السنين، خدمت في المدرسة العليا ديال الأساتذة، خدمت في المعهد ديال البيطرة ديال الفلاحة والبيطرة، الزراعة والبيطرة، الانستيتو فيتيرينير اغرونوميك فيتيرينير حسن 2. Pour moi, la retraite, c'était pas une finalité, n'a jamais été une finalité. D'ailleurs, c'est pour ça qu'en 2008, je me suis préparée, même si la retraite était pas encore pour demain. J'ai passé un diplôme d'enseignement du français langue étrangère. Donc du coup, j'ai commencé à donner Après 2 ans, après avoir obtenu mon diplôme, j'ai commencé à donner quelques cours de vacation avec l'Institut français de Rabat. Et donc pour moi, après la retraite, j'allais faire de l'enseignement. Par contre, comme mon mari avait acheté une ferme en fin 2013, et moi j'ai pris ma retraite fin 2015, donc automatiquement, je me suis tournée vers l'agroécologie. Rapidement, nous avons opté pour l'agroécologie dès le départ. Donc je me suis sentie tout de suite à l'aise à la ferme, dans un cadre magnifique avec la nature, les animaux, etc. Et du coup, on a acheté également des chèvres et des vaches. Et j'ai appris à faire du fromage dans le cadre d'un stage effectué en Espagne. Je m'occupe de la transformation des produits des fruits et légumes invendus dans le cadre des paniers. الجمعية هي جمعية تعنى بالخصوص بالشق الاجتماعي الإنساني ديال المتقاعدين. تنحاولوا ما أمكن أننا نخرجوهم من ديك الرتابة ومن هذيك الجمود اللي هو تيعيشوا المتقاعد بصفة عامة، لأن الصورة اللي تنشوفوا اللي كنت نشوف أنا قبل لا نتقاعد كانت تضرني شوية في خاطري أنني تنشوف المتقاعد جالس. الآن أصبحنا نعطي للمتقاعد واحد المجموعة ديال الأنشطة، منها مثلا ما هو ثقافي، ما هو فكري، ما هو رياضي، ما هو تحسيسي في المجال ديال الطب مثلا. ما بقيتش
جامد وراكد، بل تفرغت للمسائل اللي كانت كالحكايه مثلا، وليت حكواتي تنحكي يعني انني حلايقي عصري. وليت تنحكي، تنشارك في مهرجانات، تنشارك في لقاءات حول الفن الشفهي في المغرب وفي الخارج. كاين كذلك ناس اللي بحالي يقومون بمسائل فنيه. انا تنعرف ناس اللي تترسم وتعطي دروس ديال الفن وديال هذه، متقاعد ومحتاج للمال، ولكن اللي طاغي عليهم هو الجانب الانساني والجانب التطوعي اكثر. ملي وحيدت على التقاعد بقيت كنفكر اشنو غندير. بقيت كنقلب في لي زانونس، بي فينالمون لقيت واحد الجمعيه تواصلت معاهم، جي بوستولي فيها. فينالمون مشيت لعندهم، وكانت سميتو ديالي انني شفت بزاف ديال الشباب لانهم كيبوستوليو حتى هما. قلت ما تنظنش انني غادي نكون معاهم، غادي نوصل بحالهم، لان عندهم بزاف ديال لي ديبلوم وعندهم بزاف هادي. قلت محالش غادي يقبطوني. فينالمون تعيطوا ليا، فرحت بزاف عاد والتحقت بهم. عجبتني الجمعيه، انا عاد حسيت براسي انني شابه ونقدر نعطي ونقدر نزيد مازال، جو مسي ايبانوي فيها. حسيت براسي انني عاد غنزيد نعطي، لان التجارب اللي خديتها في مستشفيات عطاتني واحد الافكار جديده بزاف باش نقدر نعاون الشباب ونقدر نعاون بزاف الحاجات نديرها، لانها خبره اللي عندي. يمكن لي نولي بحال ان توتور بالنسبه لهاد لي جون. جات المغادره الطوعيه، قلت انا دائما كنبدل، عندي هذه القضيه ديال لو شونجمون داخله لي في دمي، وكنت شغوف بزاف بالتواصل، لا كومونيكاسيون، بالسياحه، بالجبال. ما تنساوش بانني في الاول قلت لكم انا ولد الجبل، تزدت في هذه القبيله ديال ايت عياش، وكنت شغوف بزاف بالطبيعه، بالناس، ديك الطيبوبه ديال الناس ديال الجبل. مع بحكم انني عشت في اوروبا وشفت كيفاش كيتصرفوا الناس، جيت عاود عشت في الرباط، شفت كيفاش كيتصرفوا الناس، ولكن ما نسيتش ديك الطبيعه، وما نسيتش داك الطبع اللي كيتصرفوا به الناس اللي دائما كيعيشوا في الطبيعه. داك الشيء كله كنت كنبغيه، وقلت غادي نبدل. جاتني هاد القضيه المغادره الطوعيه فيها شي شويه ديال الفلوس يحفزوا الناس باش غادي يمشيو، باش يخلوا البوست ديالهم العود للناشئه، الناس اللي تابعيننا حنا. قلنا ما فيها باس، غادي نمشيو نبدلوا نديروا شي حاجه اخرى. اشتغلت، بديت كنبني وكنشجر وكنصاوب، حتى ولا هذاك المجال مزيان كيمشيو ليه الناس، وفتحنا الناس على الثقافه المحليه، وساعدنا بزاف باش غادي ننميو شي شويه السياحه في هذيك المنطقه اللي حتى العماله ديالها عماله فتيه بحرها تقريبا شي تكون دابا شي 10 سنين ولا 12 عام باش ولات ميدان عماله. دونك كانت بزاف ديال الامور اللي كانت احتاجتها باش غادي تنمى حتى اقتصاديا، سوسيو اقتصاديا. En fait, j'ai pas de problème du point de vue ni personnel ni sociétal. Au contraire, les gens, je crois que les gens, ils nous admirent beaucoup d'avoir entamé une nouvelle vie après l'administration. Et j'en suis très fière. أنا يمكن نقول بأنني أنا حالة استثنائية. أنا حالة استثنائية كما كاينين حالات استثنائية أخرى في القطاع ديال المتقاعدين، لأنه كاينين الناس اللي بمجرد ما تيتحالوا على المعاش تيتساروا على عمل، وهذا ناتج عن عوامل كثيرة. نقدروا نقولوا بأنه ظروفهم المعيشية الهشة ضعيفة، تيتسارعوا على أنهم يحسنوا واحد شوية الوضعية الاقتصادية والاجتماعية ديالهم. ما كانش عندي حتى شي صعوبات في ملي دخلت معاهم، لأنني ديجا عندي واحد ليسبري جون. ما كنتش كان جو مسوي انتيغري فاسيلمون مع الجمعيه، وعجبني الحال، لان لقيت راسي انني كندير شي حاجه مهمه اللي حسيت براسي انني موجوده.
وكنخرج وكنتعلم وتعلمت شحال من حاجه عندهم. زادتني خبره اخرى من عند الجمعيه اللي كنشكرهم من هذا المنبر. اللي بغيت نقول على الانسان واحد المتقاعد ملي كيخرج تقاعد وكيمشي يخدم، اولا كيخص يعرف بان العلاقات ديالو مع البنك ملي كيشوفوا راه متقاعد ديجا البنك هو كيخاف، كيقول مثلا الا كان ما باغي ياخذ شي شويه ديال الفلوس بحال كيما درت انا مشيت لابنك على حقاش داك الشيء المشروع اللي بغيت ندير كان كبير شي شويه، مشيت عندهم قلت لهم انا راني خديت التقاعد وجيت وبغيت ندير شي حاجه جديده. هاد القضيه لو بونكي السيد ديال اللي خدام في البنكه قال لي ودي اسمح لي يا استاذ انا بغيت نقول لك واحد الهضره ولكن ما تقلقش. قلت له غير قول ما كاين حتى شي مشكل. بغيتي تقول لي انا شارف ما كاين حتى شي مشكل قابلها. قال لي اييه انت شارف واحنا لا بنك كنشوفوا السيد واش مثلا الا طلب لي واحد الكريدي ديال 15 عام واش هو بعدا عنده لا غارونتي باش غادي يعيش 15 عام. قلت له ودي يمكن انت دابا باقي صغير ولكن يمكن انا راني غادي نعيش اكثر منك على حقاش الموت ملي كتجرى تقد تهزك انت قبل مني ولكن انا بالتجربه ديالي راه غادي ننجح المشروع ديالي على حقاش انا عندي تجربه وعشت في اوروبا وعشت في المغرب وقريت وصاوبت وكنقرا وكذا وعندي الشغف. انت يمكن لو كان عطاتك لا بنك باش غدير هذا الشيء اللي بغيتي ندير انا واخا انت راك صغير يمكن غادي تفلس ما غادي دير والو على حقاش اولا ما عندكش التجربه، ثانيا ما عندكش الشغف، وثالثا ديك التواصل ديالك كما درتي معايا دابا انا راه خايب راه ما خصكش دير. بقى كيشوف فيا ضرب على الطبله قال لي صافي ما مرحبا عاد ديك الساعات مشى هضر مع الناس ديالو قال لهم نو هذا السيد هذا راه غادي على اي واخا هو راه عنده واحد السن في هذا ما كاين حتى شي مشكل ولكن عنده واحد التجربه اللي يمكن يعطينا بها البرهان بانه راه غادي ينجح ما غاديش يخسر في هذا المشروع ديالو. Je pense que tant que les personnes sont en activité, il faudrait peut-être une sensibilisation de l'administration ou autre pour les aider à préparer l'après-retraite. كل موظف قبل أن يتقاعد خصو يتهيأ ويستعد واحد استعداد نفسي وقبلي الحياة ديال التقاعد، لأن حياة التقاعد ما سهلاش. هذا تهيئ قبلي استعداد الرياضة شوية ديال الادخار جانبا، لانه مساله مهمه. ماشي احنا تنشوفوا مثلا واحد تا ولات عنده 60 عام 58 61 عاد تيفكر في يبني، عاد تيفكر في مسائل مشاريع اللي وهذه تكون شويه المسائل متاخره. لذا نصيحتي للجميع انهم يحاولوا ما امكن انه وهذا الجيل اللي جاي الجيل الصاعد اللي جاي سيحال على التقاعد من 10 سنين 15 عام الى اخره انه يفكر في ما بعد التقاعد. انا كنصح بالنسبه لكل متقاعد مشرف على التقاعد ديالو خصو يفكر قبل، يفكر بعد على الاقل واحد العامين، يفكر اشنو خصو يدير اشنو باغي يدير. كاين واحد المثل كيقولوه بزاف، كيقولوا لك نقول لكم بالفرنسيه كيقول لك سي vous ne savez pas où vous allez sachez au moins d'où vous venez. الا ما كنتيش عارف فين غادي ايوا كيخصك على الاقل بعدا تعرف غير منين جيتي باسكو سينو راه سا مارش با. على حقاش سي توجور ليستوار كي تراس لافونيغ ديال الناس. الواحد الا ما عرفش التاريخ ديالو المستقبل ديالو ما غاديش يعرفو، لحقاش الاساس هو داك الشيء اللي مررتي في الحياه ديالك.